بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ما زلنا مع الخلاط بوش. إذا لقد قمت بإصلاح هذه القطعة، حيث هناك ديودات من هذا الشكل هنا قد احترقت 3 منها، فغيرتها، وكذلك وجدت أن خطوط النحاس كذلك احترقت هنا، فقمت بتغييرها بلحمها بواسطة أسلاك. إذا ما علينا الآن إلا تجربة هذه القطعة ومعرفة إن كانت تعمل أم لا. طيب، سأركبها في مكانها ونقوم بتجربتها إن شاء الله. إذا ها قد قمت بتركيب القطعة مع قطعتها البلاستيكية، لأنها هذه عبارة عن قطعة بلاستيكية ولكن في نفس الوقت أزرار للتشغيل. إذا لقد قمت بخدش البلاستيك هنا، لأن الديودات التي استعملتها هي ديودات كبيرة، لم أجد ديودات تناسبها، ولكن ركبت في مكانها والحمد لله. إذا الآن سأضعها بمكانها وأربطها بالخيط بالسلك الذي يوصل التيار الكهربائي، ونجرب هذه القطعة إن كانت تعمل أم لا. ها قد أعدت القطعة في مكانها، وما علينا إلا تجربة هذه القطعة قبل أن أوصلها بالمحرك. إذا أحتاج إلى الفولتمتر، أضعه على تيار مستمر 1000 فولت. لماذا؟ لسبب وجيه، حيث لا نقوم بأي شيء دون أن تكون لدينا بعض المؤشرات. لاحظوا، هذا المحرك يعمل على 230 فولت دي سي، أي 230 فولت تيار مستمر باور. لاحظوا، إذن يجب أن تكون هذه الأقطاب هنا موصولة بالتيار الكهربائي. هذا التيار الكهربائي الذي يخرج هنا هو عبارة على 200، ممكن أن يصل إلى 230 فولت. إذا ما علي الآن إلا وضع القابس الأول هنا، القابس الخاص بالملتيمتر، أضع الموجب هنا وأضع السالب في هذا المكان. إذا لاحظوا معي، إذا لم أقم بربط التيار الكهربائي بعد. إذا 1000 فولت تيار مستمر، وسأضع القابس ونرى ماذا ستكون النتيجة. إذا سأقوم بالضغط على الزر الأول هنا. لاحظوا، إذا أعطتنا 104 103. إذا معنى ذلك أنه لو كان المحرك مربوط بهذه القطعة سيدور ببطء، ولكن إذا سنجرب هنا. إذا 205 فولت. إذا في هذه الوضعية فإن المحرك سيعمل بأقصى سرعة لديه ممكنة. إذا ما قصة 230 فولت؟
معنى ذلك أن هذا المحرك يستطيع أن يتحمل طاقة باور 280 فولت، تيار كهربائي دي سي مستمر قدرته 230. إذا تجاوز 230 فولت فإنه سيتلف. إذا أتمنى أن لا يكون هذا المحرك تالف. إذا تأكدنا من أن أن هذه القطعة قد قمت بإصلاحها بطريقة سليمة. إذا ما علي الآن إلا ربطه بهذا المحرك، وسنجرب مرة ثانية. ولا أنسى أن أنزع القابس. إذا ها قد أعدت المحرك لمكانه لأجربه، فإن كان سليما فستعمل الدارة الكهربائية ويدور المحرك، أما إذا كان تالفا فلن تدور. طيب، حتى لا يكون لي أي مشكل سأضع هذا البلاستيك هنا لكي أستطيع، أو لا، سأحاول أن أمسكه من الجانب هكذا وأحاول الضغط. طيب، سنضع القابس في الكهرباء إذن، لنجرب بالسرعة البطيئة. لم يحدث شيء. إذن للأسف فالمشكل الآن هو في المحرك. سأزيل القابس من مكانه وسأنزع هذا المحرك، وأحاول أن أشاهد من خلال هذه الفتحات. لربما هي محروق. لحظة، هذه القطعة تتحرك، ومعنى ذلك أنه قد تم فتح هذا المحرك من قبل. نعم، لقد تم فتح هذا المحرك من قبل. إذا من فتح هذا المحرك كان قد تيقن من أن هذا المحرك تالف. لاحظوا معي أيضا هنا لربما ظهر هناك آثار للحروق، ولقد وجدنا آثار للحروق هنا، وقد أشرت إليها في الفيديو السابق. إذا هذا الرأس الدوار محترق. إذا لن أستطيع أن، لاحظوا لربما هناك آثار. لاحظوا كيف أن البلاستيك قد تأثر من الاحتراق. لاحظوا. إذا هذا المحرك محترق. إذا لا أستطيع أن أذهب إلى أكثر من هذا، حتى ولو فتحته وحاولت إعادة وضع وشائع جديدة، فسيأخذ مني الوقت الكثير والطويل. إذا لن أذهب إلى هذا. إذا على هذا أستودعكم وأقول لكم إلى اللقاء في فيديو آخر سأعيده إلى صاحبه. لربما إذا لم أجد محركا ثاني سأعيده إلى صاحبه. شكرا على المتابعة.